بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله نبداو. نحاول معكم اليوم نحط لكم باترون دو كاب لا كاب، وهو الدرس الثامن من سلسلة الدروس المقدمة، وبإذن الله راح نحاول إلى غدا الدروس القادمة يا رب يكتب كل درس نعمله لكم باترون تاعه مباشرة بعده نديرو طريقة التفصيل تاعه على القماش على حسب إذا كان متوفر عندي القماش أو لا، أو راح نحاول نقوم به على نماذج مصغرة هكذا نوريه لكم وتقدروا تستافدوا منه. كما قلت لكم راح نحاول نفصل معكم الكاب. راكم تشوفوا فيه فوق في الصورة. نحتاج 2 متر قماش وعرض الكتف ودوران الصدر. إذا نصم هنا مستطيل. راح نحاول ندير الظهر الخلف وحده والأمام وحده باش تفهموا أحسن، يكون كل واحد يكونوا مع بعض. كاين بعد خلطوا لهم الخطوط، راح نحاول نفهمكم كل واحد على حدة هكذا يجيكم الفهم سهل. كما متعودين الرقبة قلنا دائما 8 سنتيمتر. الآن راح ننزل من هنا، احنا متعودين بالعادة ننزل 8 سنتيمتر، لكن هنا ننزل من 9 إلى 11 سنتيمتر على حسب ونصم دوران الرقبة التاعنا. هذا الجهة الأمامية. ونزيدو هنايا، نخرج من هنا نزيدو 2 سنتيمتر نحتاجوها فيما بعد للسفيفة. عند التفصيل نحتاج. ثم من هنا نحسبو عرض الكتف، نعينو 30 سنتيمتر. 30 سنتيمتر. من هذه النقطة كما متعودين دائما ننزلو بعرض الكتف، عفوا ننزلو 3 سنتيمتر حق الكتف. ثم ننزلو من هذه النقطة ننزلو بحوالي 30 سنتيمتر أخرى ونديرو نقطة. من هذا الخط نرسمو دوران الصدر، نصف دوران الصدر، بما أن القماش أنا طويناه على 2 فقط، لأن قلت لكم راح نفصلو الظهر وحده والأمام وحده، وهذه الأمام من جهة مفتوحة أما الخلف جهة مغلقة. إذا راح تكون عندنا 9 سنتيمتر 45، ونزيدو عرض نزيدو حوالي 10 سنتيمتر اتساع حق الاتساع، ونصمو هنا خط رفيع فقط، أن هذا الخط ما نحتاجوش. ونجي وراح نرسمو قلنا 10 سنتيمتر، نديرو التكوير هكذا يجي نوعا ما الكتف مائل، ونجيب البيستولي أحسن، لكن ما عنديش بيستولي. راح نهودو هكذا إلى الأسفل بهذه الطريقة هكذا. قلنا من هنا ننزلو ب10، قلنا ننزلو 30 سنتيمتر ونرسمو الخط تاعنا. نحاول نوصلو للأسفل هذه الطريقة. ثم من هذه النقطة ننزلو بحوالي 26 سنتيمتر. ثم من هذه النقطة تاع 26 سنتيمتر ننزلو من 24 ل 26 أخرى، ونديرو خط ونعملو هنا. هذه نحتاجوها فتحة الجيب وين يخرجوا اليدين كما راكم تشوفوا في الصورة الفوق هكذا. اظن هذا هو. انا خلصت الامام. هنا نطلعو بحوالي 6 سنتيمتر من الجانب. هذا راح يكون الجانب، طلعوا دائما 6 سنتيمتر
نصب خط بهذه الطريقة، وبهذا نكون خلصنا الأمام تاعنا. هذا هو الأمام تاعنا. إذا الآن نروحو للخلف. الآن نرسمو الخلف تاعنا. أنا راح ندير الخلف بلون مغاير باش نميزو ما بين الخلف والأمام. قلنا الرقبة تكون 8 على 2 سنتيمتر. دائما هذه هي الرقبة، تكون 8 على 2 سنتيمتر. ثم قلنا الكتف 30 سنتيمتر. نديرو نقطة وننزلو بحوالي 3 سنتيمتر ونرسمو عرض الكتف. عفوا. ثم ننزلو من هذه النقطة كما في الأمام 30 سنتيمتر، نفس القياسات ونفس، فقط هنا في الاختلاف ما بين الأمام والخلف هو في ناحية الجيب والرقبة. هذا هو الاختلاف الوحيد الموجود. ونرسمو، نحاول نطولو هذا الخط إلى الأسفل. هذا بالأسود. وهذا كذلك بالأسود. قلنا هنا 45 زائد 10. نعينو نقطة ونرسمو الكتف تاعنا بهذه الطريقة. حاولوا نهبطوه للأسفل هذه الطريقة. نطلعو هنايا ب6 سنتيمتر. الآن نرسمو هنا دائرة هكذا. هذا هو الخلف تاعنا. كما راكم تشوفوا هذا هو الباترون تاع الكاب تاعنا. راح يكون حاولت نبسطه لكم بأبسط ما يكون. راح نحاول نذكركم بسرعة كل قدمته لكم. قلنا نطوي القماش على 2، ثم بعد ذلك ناخذ الباترون، نرسمو الباترون تاع الأمام تاعنا. الرقبة دائما 8 وننزلو من 9 إلى 11 سنتيمتر ونرسمو تكويرة الرقبة. ثم بعد ذلك نحدو عرض الكتف من هنا إلى هنا حوالي 30 سنتيمتر، وننزل ب3 سنتيمتر ونرسمو خط الكتف. هذا خط الكتف يكون قديم، ما نستعملوش لأن لو استعملنا الكتف تاعنا هكذا راح يكون مسطح. وننزلو بحوالي 3 سنتيمتر. ثم من هذه النقطة ننزلو بحوالي 30 سنتيمتر ونعين دوران الصدر تاعنا. دوران الصدر نصف دوران الصدر زائد 10 سنتيمتر، ونعينو نقطة ونرسمو الخط تاعنا إلى الأسفل. ثم بعد ذلك من هذه النقطة، من نقطة الكتف، ننزلو بحوالي من حوالي 26 سنتيمتر لنعين بها فتحة اللي تخرج منها اليدين. ومن هذه النقطة ننزلو بحوالي من 24 إلى 26 ومنها 2 سنتيمتر أو كما تشاءون. المهم راح تكون هنا فتحة، اليدين يخرجوا من هنا من 24 إلى 26 سنتيمتر. ثم نجيو للأسفل، الأسفل تاعنا راح لأن لو كان هنا هذا نفرضوا مثلا أنكم ما زدتوش هذه 6 سنتيمتر، قصيتوه مباشرة في هذه النقطة. لو قصيتوا القماش راح يكون من هذه الجواهب من هنا أو من هنا نفس الشيء، راح يكون نوعا ما متدلي. لهذا نطلعوا من هنا دائما في أي حاجة تفصلوها، دائما نطلعوا 3 سنتيمتر 6 سنتيمتر على حسب أي موديل، في الفوبات في أي، المهم في أي حاجة تفصلوها. 6 سنتيمتر هنا راح نطلعوا 6 سنتيمتر ونعمل تكويرة. نسيت ما قلت لكمش هنا 2 سنتيمتر تاع السويفة، لأن راح يكون من هنا مفتوح في الأمام. الآن نروحوا للخلف. الخلف تاعنا راح يكون من هنا مغلق.
القماش هنا يكون مغلق. نص الرقبة تاعنا 8/2، نص الرقبة. ثم بعد ذلك نعين الكتف، طول الكتف 30 سنتيمتر، ونعين طول الكتف الجديد، ننزل ب3 سنتيمتر ونصل طول الكتف الجديد. ثم من هذه النقطة ننزل ب30 سنتيمتر، 30 سنتيمتر، نعين نقطة ونرسم خط الصدر. ناخذ دوران الصدر 90، يعني على 2 نصف تاعه 45 زائد 10 سنتيمتر حق الاتساع، ونرسم الخط من نقطة الكتف إلى الأسفل. اللي عندها البيستولي تحاول ترسمه بالبيستولي. وكما قلنا هنايا 6 سنتيمتر، ونرسمو الخط تاعنا يجي هكذا. إذن هذه هي كل حاجة تحتاجوها. نتمنى نكون قد فدتكم ولو بشيء بسيط. إذن هذا هو موضوعنا اليوم، كان الكاب. حاولت ندير لكم بأبسط طريقة. وما تنساوش فقط تدعموني باللايك وسبسكرايب، تنضموا للقناة، لأني راح نقدم لكم جميع لي باترون اللي تحتاجوهم. فقط اللي راهي منضمة معايا في الجروب تحط أي موضوع، أي حاجة حابتها باترون تاعها، وأنا راح نحاول نقدمها لها، نفصلوها ونخيطوها مع بعض بإذن الله. نتمنى لكم حظ وموفق وسعيد، ونتلاقاو في درس قادم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في أمان الله.